مطلب يعني ما بيها شيء. شو تريدين؟ زواج، بدي اتزوج. والله من حقك. اي والله، والله اريد اتزوج، ماكو. بس هو فاسد. اي فاسد. فاسد من طفولته. من طفولته. من طفولته فاسد. زين والله، لا والله صدق، ليش؟ والله والله من حقك. حقي لو من حقي. حقك. ما زين؟ متزوجتي؟ لا، ما متزوجة. لا مواليد. هسه عفنا من المواليد، اذا هذا سؤال اذا محرج شخص لكل النساء. يتقدم لك احنا زين نزلنا على يقول وطن لك ماكو، يقول لك بس ماكو. ارجع شوي عنها شوي. يقول لك ماكو لا تعيين ولا هاي، هي شباب خطيه ما لاقيه لا تعيينات لا شغل، شلون يتزوجون؟ زين. زين، الله يساعد زين، اي نعم. اي حبيبي. يعني إي ستي والله. مناشدتك؟ اي مناشده، اتزوج، انا اريد يعني انسان اي مثقف، مو مشكلة رياضي، مهندس. المهم انه تتزوجين. اي انسان يعني ما اشرط، مو شروط. لا ان شاء الله يجيك ابن الحلال. ان شاء الله. وان شاء الله نشوفك. حبيبي. الله يسلمك، ما بشي. انا إيه، هذا تبدي العروض عليك. اول عرض. وفوسد كلش مكسر. تبدي العروض عليك. ورا الكواليس. ان شاء الله خير ورا وبركة. الكواليس. شكرا الله على يبارك حبيبي. فيك. الله شكرا يسلمك. جزيلا لتغطية.